السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو النهارده مهم جدا لأي حد عايز يبدأ بمونتاج من الموبايل ومش عايز يدخل في برامج معقدة أو يتوه في إعدادات كتيرة. النهارده هشرح لكم تطبيق VN من الصفر، وهنعرف مع بعضينا ازاي نمنتج فيديو كامل عليه من أول ما تفتح التطبيق لحد ما تطلع فيديو جاهز للنشر. لو أنت مبتدئ خالص فما تقلقش، الفيديو ده حرفيا ليك لأني بادئ معاك خطوة بخطوة من الصفر حرفيا، فخليك معايا ويلا نبدأ الشرح. أول ما ننزل التطبيق من على أب ستور أو متجر بلا عادي هتظهر معانا الواجهة دي، هتلاقي قدامك علامة نيو بروجكت وهتدوس عليها عشان تضيف الفيديوهات او الموسيقى او الصور او الصوت اللي انت عايز تمنتجها. اي حاجه انت عايز تمنتجها هتختارها عشان تبدا مونتاج عليها. اوكي، هتدوس على علامه نيو بروجكت، هنختار الخانه الاولى ان احنا عايزين نمنتج فيديو مش عايزين نعدل على صوت. اوكي، هندوس سيف، وبعدين هتختار الفيديوهات بتاعتك. لازم تكون مرتب الفيديوهات بتاعتك اللي انت صورتها او اللي انت عايز تمنتجها. طيب انت لو عايز تشوف الفيديوهات مش لازم تطلع للمعرض بره وتشوف الفيديوهات من تاني، لا انت ممكن تدوس على علامه التكبير اللي تحت الفيديو دي، هيظهر معاك الفيديو عادي وتقدر ان انت تسمعه وتشوف انت عايز تضيفه في البروجكت بتاعك ولا لا. تمام، هنعلم عليه وندوس نيكست، هنلاقي الفيديو معانا ظهر بالشكل ده. طيب انت لو ظهر لك الواجهه دي ومتلخبط فيها حبتين فانا ممكن اشرحها بالتفصيل بس بالمختصر المفيد عشان ما نطولش على بعض في الفيديو. اول خانه دي وهي خانه التراك بتاع الميوزك، لو انت عايز تضيف اي موسيقى عايزها على الفيديو. الخانه اللي بعديها وهي خانه التكست او السبتايتل، يعني انت عايز تضيف كلام على الفيديو. ثالث خانه معانا وهي خانه الستيكرز، الحاجات مثلا زي الاسهم والشروط والحاجات اللي انت بتلاقيها بتظهر على الفيديو دي. الخانه اللي تحت والاخيره معانا وهي خانه الفيديو بتاعنا بالصوت بتاعه. طيب احنا لو دوسنا على علامه السبيكر دي هنلاقي احنا كده قفلنا الصوت بتاع الفيديو. طيب احنا عندنا الوقت بتاع الفيديو، يعني احنا كده واقفين عند الثانيه الاولى من الفيديو. تمام، لو جينا في الاخر كده هنقف عند الثانيه الاخيره وهي 2 او الدقيقه الاخيره اللي هي 2 و17 دقيقه. تمام، او الوقت الاخير للفيديو. يعني العلامتين دول عكس بعض، بيعملوا ايه؟ بيجيب لك الفيديوهات اللي قبل او الفيديوهات اللي بعد، والعلامه اللي في النص دي علامه البلاي لو انت عايز تشغل الفيديو زي ما انا مشغله كده. وعندنا سهمين، سهم يمين وسهم شمال لو انت عايز ترجع خطوه لورا او عايز تقدم خطوه لقدام. لو انت عندك فيديو طويل في سكتات وفي غلطات وفي حاجات مش مهمة حرفيا، فانت هتيجي على الجزء اللي عايز تقصه وتحرك المؤشر الابيض ده للجزء اللي انت عايز تقصه، وبعد كده تدوس كلمة سبليت، كده قسم لك الفيديو جزئين، جزء انت عايزه وجزء انت مش عايزه. انت ممكن تحذف الجزء اللي انت مش عايزه ده عن طريق ان انت بتدوس ديليت، وتقدر تضيف فيديوهات تانية من اماكن تانية عن طريق ان انت بتدوس على حرف الزائد دي وبتضيف اي مشهد او اي فيديو انت عايزه. طيب انا عايز ارجع للخطوه اللي فاتت، ادوس على علامه السهم دي. تمام، كده رجعنا للخطوه اللي فاتت. عايز ارجع كمان ادوس برضه على علامه السهم، يرجعني اول خطوه خالص كاني ما عملتش اي حاجه. تاني حاجه الانتقالات بعد ما ترتب الفيديوهات بتاعتك يبقى خلاص انت كده قصيت وشلت السكتات وشلت كل حاجه ورتبت المشاهد بتاعتك، حطيت الفيديو الاول والتاني والتالت والرابع. عايز تضيف انتقالات بقى ما بين المشاهد دي، هتعمل ايه؟ بين كل مشهد ومشهد هتلاقي حرف الموجب او الزائد بمعنى صح. تمام، هتدوس عليه هيظهر لك كل الترانزيشن اللي ممكن تخطر على بالك، زي مثلا ترانزيشن الزوم وترانزيشن السلايد وترانزيشن فليكر. خلينا فاسال حاجه مثلا وليكن الزوم ان او الزوم اوت، فلو بحثنا كده هنلاقي ترانزيشن الزوم. احنا لو دوسنا عليها يضيف لك الترانزيشن زي ما احنا شايفين كده. عندنا خانه ابلاي تو اول، يعني هو بيضيف لك ما بين كل المشاهد كلها نفس الترانزيشن ده، وبعدين هتدوس على علامه الصح وكده انت ضفت كل الترانزيشن بتاعتك. الخطوه اللي بعد كده الا وهي ان احنا عايزين نضيف تكست او سبتايتل او عناوين فرعيه على الفيديو بتاعنا. فنروح للخانه اللي انا كنت قايل لكم عليها اللي هي التكست، هندوس عليها عادي وهيقول لك ان انت ترفع ملف SRT. تمام، او تضيف تكست. SRT ده موال تاني بحكي لكم عليه بعدين، يعني انت بتجيب ملف كده بيبقى فيه السبتايتلز كامل بتاع الفيديو، ومجرد ما تضيفه بيتحط زي ملفات الترجمه كده. بس احنا هنختار تكست عادي. هتظهر عندنا 3 خانات، اول خانه وهي العنوان الرئيسي، تاني خانه وهي عنوان فرعي، تالت خانه وهي عنوان عادي يعني كلمه عاديه عايز تضيفها على الفيديو. انا اختار التالتة، هيضيف معانا التكست عادي. هندوس على كلمه edit وتضيف الكلمه او الكلام اللي انت عايزه يتكتب، يعني مثلا وليكن هتكتب مثلا السلام عليكم. طيب هنروح للخانه اللي جنب الكيبورد دي اللي هي الفونت، بتحدد لنا بقى نوع الفونت بتاعك، يعني في فونتات كتيره مثلا وليكن مثلا اختار اي فونت، بتتغير معانا الكلمه زي ما احنا شايفين. ولو عايزين نغير المكان بتاعها هتعمل زي ما انا بعمل كده، ممكن تميلها يمين وشمال ولا ما ذلك. يعني هنختار اي فونت وليكن الفونت ده، ممكن تحمله عادي. هروح للخانه اللي بعديها وهي خانه السايز بتاع الفونت، ممكن تكبره ممكن تصغره زي ما احنا شايفين. الخانه الرابعه وهي خانه اللون، لو انت عايز تلون الفونت، عايز تضيف له مثلا ستروك بلون معين، عايز تضيف له باك جراوند بلون معينه، كل الحاجات دي متوفره عندك. تمام، زي الستروك والشادو يعني ظل بمعنى صح. تمام،
والباك جراوند عايز تضيف له باك جراوند. كل دي سيتنج مجرد بس ما تشوفها كده هتقدر تعدل فيها، تمام. حاجات سهله خالص يعني. الخانه اللي بعدها وهي خانه مكان النص او التناسق بتاعه. يعني ايه؟ يعني الفونت عايزه مثلا في وسط الفيديو، عايزه يمين، عايزه شمال، عايزه يبدا من اليمين للشمال، عايزه يبدا من الشمال لليمين، عايزه مثلا مايل، عايزه مثلا بلاد، تمام، يعني سميك بمعنى صح. من الخانات دي كلها يعني عايز مثلا النص بتاعك او الكلام بتاعك يكون مترقم من 1 ل10 ولا ما ذلك، عايز الكلام بتاعك يكون عبارة عن نقاط بمعنى صح. كل حاجة موجودة هنا. وخانة البوزيشن دي يعني لو عايز مثلا تضيفه في زاوية هنا، في الزاوية هنا، الزاوية اللي انت بتدوس عليها بيتحط فيها. اوكي. الخانة اللي بعد كده وهي خانة البعد ما بين الحروف والبعد ما بين الأسطر. يعني انت لو عندك سطرين وعايز تظبط المسافة ما بين السطرين بتظبطها من هنا. يعني مثلا انت عندك المسافة ما بين الكلمتين ممكن تظبطها من هنا عادي. لو مثلا خلينا مثلا كلمة السلام عليكم تحت وعايزين نبعد السلام عن عليكم، تمام، هنروح للخانة اللي بعديها في الطول برضو زي ما احنا شايفين، بنبعد السطرين عن بعض حرفيا. يعني الخانة الأخيرة وهي خانة دي بقى أهم خانة في التكست حرفيا. ليه؟ بيضيف لك أشكال وأنواع وحاجات أنت لا يمكن تتخيلها. فريمات زي دي ممكن تضيف الوقت والتاريخ بتاع النتيجة، التايم، اللوكيشن. لو جيت مثلا على كفرات ممكن يجيب لك كفرات جاهزة، كل دي ممكن تعدل عليها بكل سهولة عادي وتغير الكلام اللي فيها. بتروح مثلا على كلمة تايتل، كلام شوف زي الفل، كلام بالعربي، يعني حاجات في منتهى الجمال حرفيا. ممكن تعدل عليها عربي وانجليزي. وهنا سبتايتلز، تمام. وهنا الاوقات كلها، العلامات، اللايك والسبسكرايب ولا ما ذلك يعني. والنص بتاعك لو عايز مثلا تطوله تخليه لاخر الفيديو بتسحبه من هنا كده عادي، تمام. بتسحب الشريط ده كله لحد ايه ما تخليه للمدة اللي انت عايزه يقف فيها او يختفي فيها، تمام. الخانة اللي بعد كده وهي خانة الميوزك. الميوزك او الصوت بمعنى صح. اي صوت عايز تضيف، قرآن، عايز تضيف اغنية، عايز تضيف موسيقى، عايز تضيف اي حاجة انت عايزها يعني حرفيا على الفيديو بتاعك بتضيفها من هنا. بتدوس على علامة الميوزك دي وبتضيف الميوزك. ممكن تضيف ساوند افكت. يعني ايه؟ يعني صوت هوا، صوت كليك. فانت بتدوس على افكتات دي وبتبدأ تضيف الساوند افكت بتاعتك دي كلها. هو البرنامج اصلا موفرها لك، زي مثلا زي ما قلت لك صوت رعد، صوت برق، صوت مطر، صوت عواصف، اي حاجه انت متخيلها يعني. الخانه التانية وهي خانه الميوزك. خانه الميوزك ممكن يوفر لك ميوزك جوه البرنامج نفسه، او لو انت عايز تضيف صوت تاني خارجي مش شرط موسيقى يعني، صوت تاني خارجي بتضيفه عندك عن طريق ماي ميوزك، وبتدور في الملفات بتاعتك وبتجيبه. الحاجة اللي بعد كده وهي من الحاجات المهمة برضو هي خانة السرعة. انت لو عايز تسرع الفيديو او تبطئه بمعنى صح، بتحدد الفيديو بتاعك ايا كان المشهد ده، تمام، وبتدوس على علامة سبيد. ممكن تحرك بكيرف، تمام. يعني انت لو عايز كيرف يبقى سريع في الاول وبعدين يبطأ شوية وبعدين يبقى سريع تاني، مفيش مشكلة، بتعملها من الكيرفات اللي هنا دي، تمام. او ريجولار، يعني انت لو عايز تسرعه بحاجة معينة او بمدة معينة، وليكن مثلا انت عندك الفيديو دقيقتين وانت عايز تخليه دقيقة واحدة، فانت بتحددها من هنا عادي. بتحدد السرعة بتاعتك 1x او 2x او 3x لحد 10x. يعني انت ممكن تضاعف السرعة 10 مرات، او ممكن برضو تبطئ السرعة زي ما انت شايف. الخانة اللي بعديها وهي خانة الفلاتر. لو انت عايز تضيف فلتر للفيديو او حاجة، زي مثلا تدوس على خانة الفلاتر دي وتضيف اي فلتر عاجبك. يعني انت عايز تغير في لون الفيديو او السين بتاع الفيديو بمعنى صح، بتغير من هنا. فلاتر كتيرة وعجيبة وباشكال وانواع مختلفة. حاجة تانية من الحاجات المهمة جدا وهي الزوم ان والزوم اوت. الفيديو ده مثلا ممكن اعمله زوم ان كده، بحرك برضو بصوابعي كده زي ما انتوا شايفين، تمام. خليه مثلا تحت سيكا، تمام. تعال نشوف كده. لو جينا واحنا بنتكلم وبعدين حصل زوم، تمام، زوم ان بمعنى صح. ده زوم ان شارب، يعني حاد بمعنى صح. احنا عايزين يعني احنا نشوف الزوم وهو بيتعمل، فنعمل ايه؟ هندوس على علامة الرجوع دي ونرجع المشاهد كلها زي ما كانت. هندوس على الفيديو عادي وهندوس على علامة كي فريم، تمام كده احنا ضفنا كي فريم في الفيديو. هنمشي قدام شوية وبعدين هندوس هنحرك الفيديو بتاعنا للزوم اللي احنا عايزينه، تمام. انا عملت مثلا زوم ان كده. تعال نشوف كده. زي ما احنا شايفين اتعمل الزوم ان بكل بساطة. طب احنا عايزين نرجع تاني، هنروح محددين الفيديو وهنرجع تاني، تمام. بس خلينا نظبط الفيديو كده، تمام زي الفل. تعال نشوف كده. هو عمل زوم ان وبعدين عمل زوم اوت. الخطوه الاخيره معانا وهي خطوه التصدير. لو انت عايز تصدر الفيديو هندوس على علامه التحميل او بمعنى صح الاكسبورت اللي فوق في اليمين دي. لو انت تنشر فيديوهات السوشيال ميديا زي تيك توك، يوتيوب، انستجرام الى ما ذلك، ممكن تختار جوده 1080 30 فريم في الثانيه او 60 فريم في الثانيه.
فانت عندك الخانات دي، فانت عندك حاجه اسمها اوتو وحاجه اسمها مانوال. مانوال يعني انت لو انت اللي هتظبط السيتنج بتاعتك بتاع الاكسبورت، فتدوس عليها مثلا زي ما انا قلت لك، بتختار لا اما الجوده 4K لا اما 1080 30 فريم او 60 فريم. وخانه البتريت اللي موجوده تحت، انت كل ما تعليها وكل ما جوده الفيديو تكون اعلى كل ما حجم الفيديو يكون اكبر. تمام. فبس كده احنا عرفنا ازاي نمنتج على في ان، وازاي نقطع الفيديو ونضيف له ترانزيشن، نضيف له ميوزك، نضيف له نص الى ما ذلك. يعني اهم حاجه في المجال بتاعنا ان انت تبدا وتجرب وتغلط مره واتنين وتلاته حرفيا. يعني لو ما عملتش كده مش هتوصل، وتتعلم من غلطك، وده احسن مليون مره من انك تفضل مستني الوقت المناسب. لو الفيديو بتاع النهارده عجبك واستفدت، ما تنساش تعمل لايك والشير والسبسكرايب للفيديو عشان يوصل لغيرك والناس اللي هي محتاجاه فعلا. ولو عندك اي استفسار ممكن تسالني تحت على الانستجرام، هتلاقي الانستجرام موجود تحت، والفيسبوك برضو والتيك توك اعتقد يعني. وما تنساش برضو تكتب لي تحت في الكومنتات عايز الشرح الجاي يكون عن ايه وتطبيق ايه وعلى البي سي ولا على الموبايل. بس واشوفكم على فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.